كنت عملت مداخلة على قناة السي بي سي مع المذيع خير رمضان بخصوص حاجة اسمها عن لا إنجابية. اللا إنجابية دي باختصار ناس رافضة إنها تخلف مهما كانت الظروف اللي فيها، أو إنها مش عايزة تخلف طفل عشان ما تظلمش في الحياة. الحلقة كانت كويسة واتناقشت في حاجات يعني إلى حد ما مهمة كتير. أي نعم ما كانتش كلها بالتفاصيل الكفاية، بس خلينا أول حاجة أوريكم مداخلتي وبعد كده نرجع نكمل الفيديو. زمان جدا بخصوص اللي انا بشوفه حوالين مني من اشخاص كتير خلفوا الاولاد اتبهدلوا وقررت وناس كتير اطفال كتير اتظلمت ما بين اهاليها ما بين طلاقهم او كده. واكتر من حد بيخلف اكتر من طفل يعني وهو ظروفه مش مساعده. هو مش صعب، هو ده اسهل حاجه ممكن تعملها. سوري، اللي بيلم بلاستيك من الشارع بيخلف، اللي بيشحت في الشارع بيخلف، اللي بيقبض 3000 جنيه بيخلف. بس هي المشكله، هل انت مؤهل للخلفه؟ هل اللي معاك مؤهل للخلفه؟ هل انتوا شايفين ان انت تصلحوا تقعدوا مع بعض اكتر من 20 30 سنه؟ والطفل اللي هيتولد ده هتديله حقه في الحياه؟ هرتبط بواحده برضه لا انجابيه، اكيد مش هرتبط بواحده عايزه تخلف وانا انجز لها معايا. ما هو المفروض العلاقه تبقى سلسه ما بين الطرفين، يبقى في مصداقيه في الكلام، ان انا اقول لها انا مش عايز اخلف وهي تكون برضه نفس القصه. لكن انا اجبرها على حاجه هي مش عايزاها غلط، لان في الامومه فطره، وهي تبقى في الغالب هتبقى عايز تخلف وهتغير من اللي حوالين منها، لان برضه اساس الخلفه انانيه وغيره من اللي حوالين منك. يعني اي وسيله منع حمل وهي هتمنعها بحيث انها تخلف تحطنا قدام امر واقع، دي مش حاجه كويسه. دي بالعكس حاجه تخليني العلاقه نفسها ما تبقاش سويه ما بيننا. نجهض، اجهض، انا ما عنديش مشكله في الاجهاض طالما آه، الاجهاض هيمنع ان هو ينزل وبرضه يتبهدل في الحياه. افرض انا ظروفي انا عارف انها مش مؤهل ان انا اربي، انا كشخص شايف ان انا مش هعرف اربي طفل، ما فرقتش تبني من خلفه. الفكره كلها في ان هل الطفل ده هيتربى صح ولا لا، هي دي الفكره. شفنا المداخلة بتاعتي. طبعا انا ما قدرتش يعني اتكلم باستفاضة اكتر لان الموضوع كله كان 3 دقايق، وانا المفروض كنت طالع في الحلقة دي، ما كنتش هبعت لهم فيديو يعني وهم يعرضوه. فكرة اللا انجابية ان شخص هو مش عايز يخلف طفل يتظلم في الحياة. بمعنى في ناس للاسف فاكرة ان اللا انجابية معنى كده ان هو خايف يبقى مسؤول عن طفل او ما يقدرش يبقى مسؤول عن طفل. باختصار او يعني بالعقل كده، يعني انا واحد ربيت كلاب ورحيم بالحيوانات، ربيت 167 قطة. يعني معلش، يعني اللي قادر يربي حيوان مش قادر يربي طفل يعني. ده بالعكس، ده اكتر يعني الاكتر ناس هتبقى عندها رحمة بالاطفال هي اللا انجابيين، لان هو اكتر واحد شايل همه، يعني شايل هم ال الاطفال. فانت تيجي تقول لي انت مش مسؤول، وبعدين انت بتبوظ كلام ربنا. وبعدين هو ربنا قال لك احسبوها بالعقل، مش تبقى انت موظف كحيان بتاخد 3 4000 جنيه واخد لي شقه ايجار جديد تدفع لها نص الفلوس ايجار بميه بكهرباء، ومعاك واحده بقت في رقبتك وراح تخلفني من اول سنه، وتقول لي زي ما تيجي والعيال بيجي برزقه. نفس الناس تغير كلمه العيال بيجي برزقه. العيال ما بيجيش برزقه، العيال بيجي بهمه، ببامبرز بتاعه، بمرضه، بتطعيماته. وعقبال ما كل ما بيكبر في السن كل ما بيصرف مصاريف. فانت ليه تحطه في يعني ليه تحط نفسك في الزنقه دي تفضل مربوط في ساقيه طول حياتك؟ انت بتتظلم، مراتك بتتظلم، ابنك بيتظلم، ويا ريتك مثلا بتجيب طفل ولا اتنين، لا ده انت ما شاء الله لو جبت اول واحده بنت طبعا انت هتموت وتجيب الوقت، تقوم مخلف تاني، تقوم جايبه بنت برضه، تقوم مخلف تالت لحد ما يجيلك الولد. وفي الاخر بتلاقي نفسك معاك 3 4 اطفال، وانت كحيان لا منهم الاربعه بيتربوا صح ولا بيطلعوا في بيئه صحيه صح، وبيبهدلوا وبيعانوا حتى في التعليم. يعني انا بمنطقك كده، لو في 1000 جنيه هتتصرف على طفل واحد غير لما يبقى في طفلين يتصرف عليهم نفس ال1000 جنيه. بالنسبة للناس اللي بتقعد تقولك ان الدين قال لك تكاثروا وتناسلوا والكلام ده كله، يا عم فكر فيها. زمان كانوا بيتكاثروا وبيتناسلوا لان اولا كانوا فاضيين مش لاقيين حاجة يعملوها، ما عندهمش حاجة تشغلهم، هم بينكحوا بس. وزمان كانت الأوبئة والأمراض والفيروسات كتيرة والحروب والغزوات، فبالتالي كان عددهم بينقص أكتر بكتير لأنهم بيموتوا كتير. فبالتالي كانوا بيخلفوا أكتر عشان يبقى أولا، عشان أول انتشار الإسلام ينتشر بالتكاثر طبعا يعني معروف، وعشان خاطر الناس اللي بتموت يبقى في بديل مكانها. فانت ما تجيش تقول لي ان انت دلوقتي مفروض تعمل زي زمان وتخلف زيهم. زمان كانت فرص المعيشه، كانت الاطفال بتعيش اقل من دلوقتي، لكن انت دلوقتي الطب اتطور، الدنيا كلها اتطورت. فانت حتى لو عاوز ترضي شهوتك هات لك طفل واحد، يعني هات لك طفل واحد على الاقل يتربى وسطيكوا. مش تحس الناس بتربي عشان تبدن على العيال، اللي هو هات الريموت،
عنده ورث. يعني في ناس بتخلف عشان عندها ورث، عشان العيال تورث الفلوس بتاعتهم، مش عشان هو اللي هو ايه، وانا بعمل ده كله لمين؟ ما انا ما هو ليكوا. طب يا عم في ايه يا عم، انت هتذلهم؟ مش حوار. وبعدين يبقى الشحات داير يشحت في وبتاع، وتبقى شايل على ايديها طفل وجرة طفلين، وتلاقي اللي ما بينهم ما فيش سنة ما بين فرق ما بين الأطفال. طب ليه يعني؟ وبترجع تشتكي من ظروف المعيشة وبتاع. لا ده انت متكفل بنفسك، تقوم راح شايل جايب هم فوق منك اللي هو واحدة ست، تمام، وتقوم راح مخلف اكتر من طفل. يعني انا كنت في المترو ودخل علينا واحد ومراته واربع بنات، خلف اربع بنات. فهي من النظرة العامة انت تفهم الليلة، يعني هو اربع بنات وراجل بدقن ومراته منقبة، وطبعا مراته شكلها مهرتل ليه؟ لان هي مخلفة اربع بنات اتبهدلت وسطهم. فطبعا شكلها ما بقاش اللي هو يعني، وهو هيموت ويخلف الولد، في الولد اللي هيجي يكسر ايه الاربع بنات دول. فعايز اقول لكم ان من الاربع بنات دول كان في بنتين عندهم اعاقة. تكرار الخلفة للناس اللي مش فاهمة، من نفس الأم أو من نفس النسل بيؤدي تشوهات، زي الجواز بتاع القرايب، برضو كله مشاكل. نفس تكرار نفس النسب بيسبب مشاكل وتشوهات. وحتى في فيديو هوريه لكم، ده مش تنمر يعني، هي الفكرة ان ده مش تنمر على حد او ان انا بقلل من قيمة حد، بس كل حاجة بالعقل. لو انا على حد بس كل حاجة بالعقل. اللي هم مش عارف بيسموهم ايه، المنغوليين او اللي هم متاخرين عقليا، هم جم خلاص. مع ان عايز اقول لك ان انت قادر تكتشف الجين بتاعها من قبل، وانت والست حامل تقدر تعرف ان كان هي هتخلف طفل زي كده ولا لا. فبتقدر تمنعه، يعني انك تجهده في الاول. وبالنسبه للايجاد حرام، مع احترامي ليك، يعني الايجاد لو حرام فان عيل ينزل يتبهدل في البلد انا شايف حرام اكتر من الاجهاض. يعني مع انت في اول الحمل مش حوار انك تجهده. المنغوليين دول برضو المفروض معلش، يعني انت حتى لو خلفته وبتاع، ما هو يا ابني، ما هو هيبص حوالين منه هيلاقي الناس مختلفة، هيلاقي عيال بتتنمر عليه مهما بقى جو بقى، لا وهيعيش حياته وهو مبسوط. يعني كان في من ضمن الحاجات اللي فعلا أثرت فيها وضايقتني جدا في كأس العالم بتاع قطر، اللي هو اسمه فهد الجاسم ده، ولا اللي هو يعني اللي هو كان يعني نصه التحتاني مش موجود. انا قعدت افكر لحظة كده، هو ازاي يعني؟ انا اللي هو ازاي كده يعني؟ هو فين بقيته؟ قعدت افكر فين اعضائه اللي تحت. يعني انت لو بصيت للحظه على دراعاته، فالشخص ده كان يطلع طويل، يعني الشخص ده كان يطلع طويل البنيه. فانت اللي هو هو قاعد على صدره. قعدت افكر يا الله، ده كان يعني ده، طب هو عايش ازاي؟ فتيجي تقول لي لا ده عايش مبسوط وعايش حياته، والله ولا مبسوط ولا عايش حياته، وبيبص حوالين منه وبيغير من الناس اللي شايفينه. والسبب الله يسامحها امه السبب. يعني هي كانت عارفه ان الدكاتره قالوا لها ابنك عنده اعاقه، قالت خلاص تجيبه زي ما تيجي. طب ليه ما امنع الغلط من الاول؟ ليه هو يبقى عيني صعبان عليه، شايف ناس كتير قدام منه بيجروا وبيلعبوا وبتاع. انا يعني انت قادر تمنع الحاجه الغلط من البدايه، ليه ما امنعهاش؟ ليه اقف قدام القطر واقول زي ما تيجي يمكن ما يخبطنيش؟ ازاي يعني يا جماعه؟ مش منطق. وبعدين انت مفروض يعني، انت المفروض تسال نفسك وانت وقت الجواز كده، تقول هل انا مؤهل للخلفه؟ او هل انا في حياتي دي هبقى انا مؤهل لتربيه طفل، لنشأة الطفل؟ لو عنده هوايه هعرف انميها له، لو طلب حاجه هعرف اجيبها له. ونفس القصه الست اللي انت بتتجوزها دي، هل انت واثق اصلا فيها؟ يعني هل انت واثق منها انها عايزه تخلف عشان عايزه تخلف، ولا عايزه تخلف عشان تاخد منك الشقه اصلا، ولا عشان هي عايزه ترضي فطرتها؟ مشكله الستات في مصر بتيجي تخلف بسرعه ليه؟ فكرتها العامه يعني ان عايز تربط الراجل جنب منها عشان ما يتجوزش عليها، وعشان يصرف فلوسه كله على الجوازه، وعشان طبعا بنت خالتها خلفت وفلانه خلفت، وعشان خاطر كل ما سنها بيعلى التبويض بيقل. فيا ريتهم حتى مثلا بيخلفوا ان هم سلاله نادره، حاجه الناس مش موجوده قبل كده، فبيساعدوا في النسل الغريب اللي هو ملوش مله ده. ده احنا في عيله عندنا هنا اهو، والله انا بشوف الناس دي غبيه جدا. العيله دي كلها مناخيرها، يعني انا مش بتنمر على حد، بس انت تقدر تمنع ده. يعني انا واحد عشان كنت بربي كلاب، فانت بتعرف توصل الصفه ما بين كلب للتاني. كذلك الانسان يعني. يعني لو انت جبت اتنين ريد هيد دول اللي هم شعرهم بلون شعرهم لونه احمر، وقعدت تطلع في نفس النسل، هيطلع لك نفس النسل بتاعه نفس اللون ده. لكن لما تيجي تتغير في الطفرات في الجين بيغير لك بقى الاشكال تانية يعني. فالمهم يعني ايه، العيله دي كلها حرفيا مناخيرها طويله،
طويله وكبيره، يعني هما مناخيرهم محافظين على السلاله بتاعتهم، مش سلاله بنت وسخه مش فاهم ازاي يحافظوا عليها. نفس القصه في الناس اللي عندها مرض، الامراض بتورث، هم برضو مش قادرين يستوعبوا الكلام ده. تيجي تشرح لده يقول لك يا عم ما انا اخلف وزي ما تيجي. اح يعني مش يعني ايه اخلف وزي ما تيجي يعني، وانت ما انت اللي جاي ده هيسيب لك 100 مله ويبقى كارهك وكاره عيشته، ويتربى في بيئه خرا وصحيا خرا تعليميا خرا، مش هتصرف عليه، عنده هوايه مش هتعرف تنميها له. وهو يعني هو طلب منك ما انت مكسل تجيبه من بره، ما انا عايز افهم بس. يعني انت الكوندم غالي، طب ما هو انت احسبها كده بفلوس البامبرز والحاجات دي، هات لك يا عم كوندم، يا عم هات لك كوندم، هات لك علب بقى فاهم، هات لك شرينكة كوندم كده، كولدم، هات لك كوندم كتير خليه عندك في البيت يا عم، كل ما تعمل واحد يتزنق هات لك كيس بلاستيك نايلو يا عم واتعامل بيه. انت خلاص مش عارف عندكش الكنترول تجيبه من بره. ما هو مش منطقي يعني ان انا كل ما، وبعدين الادويه ستات كتيرة بتشتغل الرجالة وبتحط اللولب بتشيله بعد كده تقول له ده انا خلفت على اللولب والهبل ده. طبعا الرجالة مغفلة اصلا مش فاهمين حاجة، بس هما كلهم بيشتغلوا بعض. يعني كانت في واحدة منزلة مشكلة والله قبل كده بتتكلم فيها انها عايزة تخلف، هي بتحب الاطفال وعايزة تخلف، وجوزها قال لها ما تخلفيش، وهي حاطة اللي هو اللوب ده اللي هو اللولب ده. فقالت لك ينفع يا جماعة اشيله وبقول له ان انا خلفت على اللولب وبتاع؟ طب ليه يا بنت الوسخة؟ ما يعني انت ليه بتغشيه اصلا؟ ليه تقولي له ان انا هخلف على اللولب ولا او خلفت على اللولب؟ ليه تزنقيه اصلا؟ يعني كان معانا واحد في الشغل شغال في المول نفسه من 8 ل 5 امن في المول نفسه، يخلص الشغل من 5 يشتغل من 5 ل 12، ل 5 ل 12 بالليل. ده فين؟ بره المول. يعني هو كان في هايبر، شغال في الهايبر وشغال امن برضه بره المول، شغال من 8 ل 12 بالليل ومتجوز ومخلف. انا عايزك تفكر فيها كده. معلش يعني لو مراته خانته في حقها، يعني هي اولا ما بتشوفوش اصلا، ده يوم ما هياخد اجازه هيقضيها نوم، طفله مش هيفرق يتهنى بيه. وبعدين الناس اللي بتتجوز واول 3 ايام تلاقيه مخلف على طول، فجاه بعد 7 شهور لا والله اصل انا اللي معايا دي مش هننفع مع بعض. طب يا عم ايه العمل؟ تتطلق، تلاقي نفسك بقى متسوح بين الطرفين. الطفل ينزل من هنا، لا الام عارفه تربيه ولا الاب عارف يربيه لوحده، ودي بتبدن على ابوها بالطفل، وده بيرخم على امه بالطفل، وامه تقعد تكرهه في الواد، تكره الواد في ابوه، والواد يطلع كاره ابوه وبتاع. فاصلا يعني معادله ان الطفل يتربى لازم يتربى بين الام والاب، ما ينفعش ولا الام بس تربيه ولا الاب بس تربيه. هات لي طفل طلع سوي ما بين تربيه ام بس او اب بس، لازم الاتنين مع بعض، هي معادله، ده بيحن ده بيقسى ده بيمشي الدنيا ده بيعرف عليك الامور. فالناس برضه مش عايز تستوعب كده. تيجي تقول لواحد مش عايز اخلف، يا عم حرام عليك يمكن ربنا يولد لك. يا عم ربنا يولد لي، انا مش عايز اخلف، انت متخلف؟ ما انا بقول لك مش عايز اخلف، يعني هتقول لي لما تقول لي ربنا يولد لك هستغرب؟ وبعدين عايز اخلف طفل شكله حلو يا عم، بعدين تبقى انت شعرك، انا مش بتنمر على حد يعني، انا مش بعيب في حد، يعني اقصد مثلا مش هيفهموها غلط، لا يعني اقصد ما ينفعش تبقى مناخيرك مثلا كبيره جدا وتروح تتجوز واحده مناخيرها برضو كبيره جدا، انت كده ماشي على نفس السلاله بقى فاهم، انت كده بتحافظ على سلاله المناخير الكبيره. او انا مثلا طبعا يعني هنا هات لي واحده تتجوز واحد قصير تقول لك لا انا بحلم باللي هو طويل، فاكره ان هو بتاعه 30 سم يعني عشان هو طويل، فتقوم ايه، تبقى هي مثلا 150 سنتي تروح تاخد لها واحد 180. فطبعا اللي 160 سنتي ده هيروح يتجوز مين؟ هيتجوز اللي اقصر منه، فيتجوزها 150، هيخلفوا عيل 140. فتقعد بقى انت تجيب في فران فاهم، تقعد تخلف في حاجات بتزحف على الارض بس بسبب ان سوسن حناكه مش عايز تتجوز واحد في طولها لازم يبقى اطول منها. هي المعادله خرا يعني، انت تيجي تبص وتبص على وش ناس في المواصلات في الشارع كلها شايل هم وبتاع. طب ما انت يا ابن الوسخه اللي مش شايل نفسك الهم يعني، هو حد قال لك اتجوز وخلف؟ ما تتجوز، عيب في نفسك ان انت عايز تكارك، اتجوز يا عم ما اعترضناش، بس ما شيلش نفسي هم فوق همي الطفل. ليه اجيب طفل هو اصلا نفسه ما قالكش هاتني يا عم، هو نفسه قال ما قالكش هاتني، عايز ترضي خلاص حزقاك قوي الخلفه، هات لك طفل واحد يا عم وتعامل معاه وتعلم فيه التربيه كتكنيل عليك وعلى امك. وبعدين دي بيقول لك تبني. لما انا اعرف واحده يعني كانت مخلفه عيل عرس واحد، طفل قصدي واحد، فالمعلم ده حاولت تخلف تاني ما عرفتش. حلو، حلو، راحت ايه، حاولوا طبعا كذا محاوله الموضوع فشل، راحوا متبنيين طفله. الطفله دي
خدوها ربوها كبرت معاهم، ها كبرت معاهم. ده انا مش هنسى يوم ما كبرت معاهم. بعد ما كبرت هوب المعلمه طلعت حامل. حامل في ايه؟ في بنت. خلفت منها جابت بنت طبعا. القصه المعروفه هتعمل ايه؟ يلا بقى اتكل انت على الله، انا كده جبت اللي انا عايزاه. وفعلا مشيتها وما بقتش متبنياها. بص ده جحود. تيجي تقول لي ببنا طفل؟ مفيش حد هيحب الطفل مش طفله. مفيش، هات لي حد يحب طفل غير طفله، الا لو عنده مشكله في الخلفه او غيره. ده انت شوف اي واحده اول ما بتبقى متجوزه يقول لك ده كانت بتعامل الطفل كويس جدا، اول ما بقت حامل ما بقتش تتعامل مع الطفل. مفيش واحده هتحب الطفل مش طفلها. الناس مش قادره تبص بقى الحاجات دي بالمنظور ده. كله بيشتغل نفسه، كله بيشتغل بعضه. الراجل بيبقى اصلا مش عايز يخلف. هو بيبقى عنده اسره ام يعني وعياله يعني، وخلاص عايز من الاخر يعط يكارك بس ببلاش، ينط في اي حته. فطبعا بيتجوز اي واحده قلت له انا عايز اخلف يقول لها لا. بعد كده طبعا في قعده صفا تمشي له الدنيا، يقوم مخلف. يبقى هو خلف من هنا وخلف من هنا وعليه مصاريف من هنا وعليه مصاريف هنا. هو بيخلع ما يصرفش على حد، والمعلمه تشيل الليله وهو بقى ايه؟ امك في العشه ولا طارت. في الاخر العيال بتتظلم زي العيال اللي بتيجي من الزنا ولا بتاع. ما هي علاقه خرا غير شرعيه، يقوموا مخلفين طفل ولا بينه بيتسجل ولا بيتنيل ويتمرمط. انا كنت رايح ارمي الزباله، انا برمي الزباله في شويره كبيره كده. فخدت على عجله يعني كده، بمشي شارع كده ورحت عند الباسكت. عيل سكر، الواد سكر. الواد شويه فلوس يبقى قمر، يعني الواد يبقى موديل. عيل صغير اللي هو معرفش يبقى كام سنه، 7 سنين مثلا ولا حاجه. عيل صغير بيقول لي هذا شيل عنك. فضحكت قلت له ايه؟ لا حبيبي ده تقيل عليك وبتاع. فقال لي قال لي ما تشوف لي معاك شغل. فانا ما انا هشغله معايا فين؟ انا كان نفسي ان انا اعرف اساعده. قلت له بص انا يعني ما عنديش حاجه اساعدك بيها كشغل. قلت له انت كلت؟ قال لي لا. بص لي عارفه بصت اللي هو عارف الكلب لما عينيه تتدمع كده. قال لي لا. قلت له طب خليك هنا، عندي لسه شوال تاني هروح ارميه. خليك هنا بس هروح اجيب فلوس عشان انا ما كنتش نازل بفلوس، وهجيب لك اكل بسرعه. قال لي ماشي. رحت بسرعه خدت الشوال التاني ورحت. فلقيته قلت له تعالى يلا نجيب. قال لي لا ابويا ضربني. اقول له ابوك ضربك ليه؟ قال لي ما تتكلمش مع حد ما تخليش حد يجيب حاجه. قلت له يا ابني مش انت جعان؟ طب فين ابوك اكلمه انا واجيب لك اكل؟ انت كنت هجيب له اكل وبيبسي وبتاع. قال لي لا لا معلش، وعمال يعيط يعني عيل صغير. فابوه ابن وسخه زبال اصلا، والواد طالع زيه. طب ليه انت اصلا خلفت يا عم؟ انت بتخلف عشان يشيل هم؟ بتورثوا الهم للعيال. انا مش، الناس ظلمه بجد، ده ظلم. زمان كان بيتجوزوا كتير وبيخلفوا اكتر عشان في اوبئه وخار على دماغهم، وفي حروب وغزوات وبتاع. دلوقتي ما فيش، الدنيا اتطورت احسن بكتير. يا عم حوش الفلوس اللي انت هتحوشها دي، اخرج انت ومراتك فسحها يا عم، بسطوا، عيشوا حياتكم، شوفوا ايه اللي ناقصكم هاتوه. الخلفه دي لما خلاص ابقى انا شايف اللي معايا دي تستاهل فعلا اخلف منها. مش وانت مش طول نادرة، مع الناس كتيرة زيك موجودين. مش فاهم انت يعني؟ تحس تيجي تبص تلاقي كل اللي مش عايزين يخلفوا الناس العاقلة بس. بتاعة الخضار بتخلف، بتاع اللبن بيخلف، الشحات والزبال بيخلف. تيجي تفهمهم يقول لك لا اصل العيال بيجي برزقه. يا ابن الاحبه، ما انا لو خلفت خمسه هيجيب لي 5 مليون جنيه يعني، ولا مش فاهم انا يعني؟ هينزل معاه شيك يقول لي خد اصرف ده على البامبرز. ما انا مش فاهم انا، احنا اللي اذكياء كفايه ولا انتوا اللي اغبياء ولا في ايه يا مان؟ ما تخلفوش يا جدعان يعني بجد والله، ما حرام حرام يعني. فكر في الطفل اللي جاي ده هيطلع يسيب لك 100 مله. طب ليه؟ ليه تظلم طفلك معاك؟ بس وحسب الله ونعم الوكيل بجد يعني. عشان انا زهقت والله، انا بقعد افهم بالناس، الناس ما مش فاهمها بصراحه. ناس عقلها واقف، تفكيرهم كده محدود، ما تفهمش. تحس ان لسه على ويندوز 98 مانيليوم، مش فاهم مالهم. ده فيديو النهارده انا زهقت وربنا. ربنا والله انا بيقول لك، وكل واحده فاكره انها تخش تكلمني ان انا مثلا خلاص نتجوز. انا يا بنتي مش عايز اخلف. خلاص ماشي. اللي هو فاكره بقى اللي هو مش هخلف، بس لما هتعلق بيها اول ما اشوفها قعدت صفا اقول لها خلاص لا، هتقوم قال لي انا عايز اخلف اقول لها يلا نخلف. مفيش الكلام ده. هو قرار، انت قرار بتاخده عشان عارف القرار ده ابعاده ايه. انت مش بتبص تحت رجلك، انا ببص فيما بعد. مش طب ما اللي معايا دي تغدر بيا اصلا؟ ولا انا عمري ما انا اتمسك بالعيال. انك تاخد العيل وتقول لي ده انا مش هوريهم لك ولا كل خرا بيهم، انت هزلني بالعيال؟ ما اعرف ده بيطلعوا عقدهم على العيال الصغيره، ويرجع يقول لك
انا مش فاهم بصراحة والله، انا نفسي الناس تبتدي تفهم كده. يغسلوا ميتين ام دماغهم دي، يعني مش فاهم انا يشربوا كلور ابيض ولا الله يخرب بيت ام العيشة. بس ده فيديو النهارده.